أعلن نادي الوداد الرياضي البيضاوي رسمياً تعاقده مع الدولي المغربي حكيم زياش في صفقة انتقال حر بعد انتهاء عقد اللاعب مع نادي الدحيل القطري. الصفقة التي تمت خلال الأسبوع الثالث من شهر أكتوبر 2025 وصفت من قبل المتابعين بأنها واحدة من أبرز التحركات في سوق الانتقالات المغربية خلال السنوات الأخيرة، نظراً لقيمة اللاعب الفنية وخبرته الطويلة في أعلى مستويات المنافسة الأوروبية. زياش البالغ من العمر 32 عاماً سبق له أن دافع عن ألوان أندية كبيرة مثل أياكس أمستردام الهولندي وتشيلسي الإنجليزي، حيث توج بدوري أبطال أوروبا سنة 2021 قبل أن يخوض تجربة قصيرة في الدوري القطري مع الدحيل. ويأتي انتقاله إلى الوداد ليسجل عودته الأولى إلى البطولة المغربية منذ بداية مسيرته الاحترافية، وهو ما اعتبره محللون خطوة تحمل بعدين: رياضياً يتعلق برغبته في استعادة التنافسية، ورمزياً يعكس ارتباطه بالمغرب وناديه الجديد. بحسب مصادر مقربة من إدارة الوداد يمتد العقد لموسم واحد قابل للتجديد دون الكشف عن التفاصيل المالية، فيما أكدت إدارة النادي أن ضم زياش يندرج ضمن خطة إعادة بناء الفريق استعداداً للاستحقاقات المحلية والقارية المقبلة. من الناحية الفنية ينتظر أن يشكل زياش إضافة نوعية بفضل خبرته في صناعة اللعب والكرات الثابتة وقدرته على قيادة خط الوسط الهجومي، خصوصا في ظل حاجة الوداد إلى عنصر خبرة بعد مغادرة عدد من الأسماء البارزة خلال الموسم الماضي. أما على المستوى الجماهيري والإعلامي فقد أثار الإعلان عن الصفقة اهتماما واسعا داخل المغرب وخارجه، بالنظر للمكانة التي يحظى بها اللاعب في قلوب الجماهير المغربية ودوره البارز في إنجاز المنتخب الوطني في كأس العالم قطر 2022. ويرى محللون أن عودة زياش إلى البطولة الوطنية تمثل مكسبا مزدوجا، فمن جهة ترفع من القيمة التسويقية والإعلامية للدور المغربي، ومن جهة أخرى تعزز من حضور النجوم المحليين في المشهد الرياضي الوطني، بما ينسجم مع التوجه العام لتطوير الرياضة المغربية استعدادا لتنظيم كأس العالم 2030. في المقابل تبقى التحديات قائمة أمام اللاعب، خاصة من حيث التأقلم مع نسق المنافسة المحلية والقدرة على المحافظة على لياقته البدنية في ظل ضغط المباريات داخل القارة الإفريقية. وبذلك يكون انتقال حكيم زياش إلى الوداد البيضاوي قد طوى صفحة أوروبية امتدت لأكثر من عقد، ليفتح أخرى جديدة في بلده الأصلي وسط ترقب كبير من الجماهير والمتابعين لما سيقدمه بقميص الفريق الأحمر خلال المرحلة المقبلة. من قناة الوعي السياسي، هذا سامي الدغيري يحييكم، إلى اللقاء.